الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في موضوع جديد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الطعام الآمن وملوثات الطعام. زي ما اتكلمنا عن الأمان العمل، أمانك أنت كشيف، نتكلم النهاردة عن أمان الجست. ازاي نطلع اكل امن للجسم. ده بيتحقق عن طريق 3 حاجات: الهسب والهيجين وتجنب ملوثات الطعام. بس مبدئيا كده نظام الهسب ده موضوع كبير، احنا هنتكلم عن الجزء اللي يخص المطبخ بطريقة مختصرة ان شاء الله. الهسب او ال HACCP ده اختصار لجملة Hazard Analysis Critical Control Point، يعني تحليل مصادر الخطر والتحكم في النقاط الحرجة. معنى الكلام اللي انا قلته دوت ان احنا عندنا في الشغل العادي، في الشغل اليومي العادي في المطبخ، حاجات بنشتغلها او بنشتغل فيها بتبقى نسبة حدوث تلوث فيها كبير جدا. احنا النهارده ان شاء الله هنتكلم في اربع نقط او 4 نقاط حرجة هنتكلم فيهم النهارده ان شاء الله. اول نقطة ان شاء الله هتبقى فك التجميد، وخصوصا للحوم والدواجن. يجي بعض الشيفات او ستات البيوت بيفكوا التجميد بطريقتين. الطريقة الاولانية ان هو بيجيب الفرخة اللي عاوز يفكها، بيحطها في صينية او طبق ويسيبها بره التلاجة لتاني يوم. طبعا الكلام ده غلط، لان انا اديت فرصة للنمو البكتيري او اديت فرصة للبكتيريا انها تتكاثر وبشدة، ودي نقطة من النقاط الحرجة. الطريقة التانية اللي بيحاولوا يفكوا بيها اللحوم والدواجن، بيجي في نفس اليوم اللي هيسوي فيه او اللي هيشتغل فيه يقوم حاططها تحت ميه جاريه، على اساس ان هو حاطط في دماغه انها هتفك. طبعا هي مش هتفك، وخصوصا في منطقه القلب والمنطقه اللي جنب العظم، غير انها بتفقد بعض من قيمتها الغذائيه في الميه. علاوه على اني لما هاجي اسوي الحاجه اللي انا فكيتها تحت ميه جاريه دي هتخش نار وهتتعرض لحراره، وممكن تستوي من بره وممكن تتهري كمان معايا. بس المنطقه اللي احنا قلنا عليها منطقه القلب او منطقه جنب العظم دي هتبقى يدوب ان انا عملت لها عمليه تسخين، لان انا مش هوصلها لدرجه اللي تموت فيها، درجه الحراره اللي تموت فيها البكتيريا. فبالتالي دي نقطه من النقاط الحرجه، لان انا هدي بيئة صالحة بدرجة الحرارة اللي أنا عملتها دي. طبعا أنا مسويتش، اديتها درجة حرارة مثلى إن البكتيريا تنتشر. الأصح إن أنا أعمل إيه في موضوع فك التجميد ده؟ الأصح إن أنا أجيب الحاجة اللي أنا عايز أفكها وأحطها في طبق أو حاجة وأدخلها التلاجة تفك براحتها لتاني يوم. يعني أنا هشتغل بيها بكرة، أسيبها النهاردة مثلا وأحطها في وقت كافي انها تفك براحتها خالص في جوه تلاجة تبريد. تمام، دي نقطة من النقاط الحرجة وعرفنا ازاي نتحكم فيها. النقطة التانية هتبقى الحشوات او الفرسين. لما باجي احشي اي حاجة زي فراخ مثلا او اي حاجة هتتحشي، انا بجيب الحشو بتاعها وبدخله، بتعامل معاه حراري، يعني بدخله على النار بسويه، وبالتالي انا باجي احشي الحاجة دي وهي نية. فانا لازم اظبط او اعمل موازنة بين درجة حرارة الحشو ودرجة الحرارة الحاجة النية اللي انا هحشيها، بحيث ان انا ما اعملش بيئة صالحة او ان انا ما اوصلش درجة الحرارة بتاعة البكتيريا. وبالمناسبة درجة الحرارة للنمو البكتيري هي من 5 درجات ل 65 درجة مئوية. دي الدرجة الحرارة المثلى للنمو البكتيري وللنشاط البكتيري. أقل من 5 درجة مئوية أنا بقل نشاطها، أو يعني البكتيريا بتقل نشاطها أو بتخمل. فوق 65 أنا بموت معظم أنواع البكتيريا، إننا إحنا هنتكلم عن أنواع بكتيريا بتعيش فوق 65 درجة مئوية. يبقى زي ما قلنا لازم نوفق بين درجة حرارة الحشو ودرجة حرارة الحاجة النية الباردة اللي أنا لسه هحشيها. ودي تاني نقطة قدرنا نتكلم فيها وقدرنا نتحكم فيها. النقطة الثالثة إن شاء الله هي التلوث العرضي أو التلوث المتعارض أو الكروس كونتامينيشن.
يعني ايه؟ يعني مثلا ان انا احط حاجه نيه فوق حاجه مستويه. زي هنضرب مثال الفرخه اللي احنا كنا بنفكها فوق من شويه، احنا قلنا ان الاصح ليها ان انا اجيبها في طبق مثلا واحطها جوه التلاجة. طبعا احنا عندنا في البيوت عامه وفي بعض الاماكن ما عندناش غير تلاجة تبريد واحده بس، فبنضطر نحط فيها كل حاجه، المستوي مع الني مع كله. فانا المطلوب مني لما اجي افك حاجه وخصوصا لحوم او فراخ او دواجن يعني، تمام، ان انا احطها في التلاجة تحت خالص في اخر رف، بحيث ان انا ما احطش حاجه مستويه تحتها، لان لو نزلت نقطه من الحاجه اللي بتفك التجميد بتاعها ده، نزلت عليها نقطه ميه مثلا على شيء مستوي، انا كده بعمل تلوث متعارض او بعمل كروس كونتامينيشن. فالمفروض زي ما قلنا ان احنا نحطها تحت خالص. حاجة تانية برضو في التلوث المتعارض او التلوث العرضي، بلانشات التقطيع، او ان انا اشتغل بعدة واحدة لكذا حاجة. عشان كده عملوا حاجة اسمها الكود كلر. الكود كلر دي انا عندي بلانشات التقطيع والسكاكين ليها الوان، كل لون بيرمز لشغل معين. يعني مثلا الازرق انا بشتغل بيه في السمك، الاحمر بشتغل بيه في اللحمه النيه، الاخضر بشتغل بيه في فاكهه وخضار، الابيض بشتغل بيه في جبن والعيش، الاصفر بشتغل بيه في الفراخ النيه. وزي ما قلنا ان البلانشات والسكاكين نفس القصه. وكده انا برضو قدرت بخلال المثالين اللي احنا اتكلمنا فيهم قدرت اتحكم في التلوث العرضي. النقطة الثالثة إن شاء الله وهي الطهي الجزئي أو الطهي غير الكامل، وخصوصا في البروتينات. يعني مثلا أنا لما يكون عندي ضغط شغل في يوم، أجي قبلها بيوم أقول مثلا إيه، هاخد اللحمة أو الفراخ اللي أنا هشتغلها بكرة أدخلها نار، بحيث إن أنا أسويها مثلا نص سوا ولا أسويها أي سوا، يعني بحيث إن أنا ما أسويهاش كامل، بحيث إن أنا تاني يوم لما أجي أسويها تخلص معايا بسرعة. الكلام ده طبعا في شدة الخطورة. زي ما احنا قلنا ان درجة حرارة البكتيريا بتعيش من 5 ل 65، فانا لما بعمل طهي جزئي او طهي غير كامل للحوم او الدواجن انا ما بوصلهاش لدرجة 65. وبالمناسبة برضو انا لما اتكلم على درجة التسوية انا بتكلم على الدرجة الحرارة الداخلية للحاجة اللي بسويها. يعني لما اقول ان مثلا انا بسوي فراخ، لازم اسوي الفراخ على درجة حرارة داخلية مش خارجية، داخلية، تمام، 74 درجة مئوية. انا اظبط الفرن زي ما اظبطه اظبطه على 180 على 160 على 200 على 220، اظبطه زي ما اظبطه. دي مش درجة الحرارة اللي انا بتكلم فيها، درجة الحرارة اللي انا بتكلم فيها درجة الحرارة الداخلية. فانا ما بوصلش الاكل لدرجة حرارة داخلية 65 درجة، ودي اللي بيموت معاها معظم البكتيريا، او دي اللي احنا بنسميها درجة 65 درجة مئوية، احنا بنسميها درجة الحرارة الآمنة. وطبعا انا لما بالتالي انا ما بوصلش 65، وبالتالي برضو بضطر ان انا ابردها عشان ادخلها تلاجة بحيث ان انا احفظها لتاني يوم عشان خاطر ما تبوظش. فانا كده اديت للبكتيريا بيئة جميلة جدا وعشان تنتعش وتنشط وتبرطع وتزيد. يعني كده احنا اتكلمنا في 4 نقاط او 4 نقاط حرجة، وقدرنا نعرف ازاي نتحكم فيهم، اللي هم اول حاجة هتبقى الفك التجميد، تاني حاجة الحشوات او الفرسيه، تالت حاجة الكروس كونتامينيشن او التلوث العرضي او التلوث المتعارض، ورابع حاجة الطهي الجزئي والطهي او الطهي غير الكامل. ال4 حاجات دول احنا لو اتحكمنا فيهم ان شاء الله هيبقى احنا كده امنا الطعام. نشتغل معاهم بقى على نظام هيجين صح، هيبقى المطبخ زي الفل والاكل بتاعي طالع امن للزبون. الهيجين باختصار هو النظافة العامة يعني نظافة المطبخ وتعقيمه، نظافة الادوات والمعدات وتعقيمها، نظافة وتعقيم الخامات وخصوصا الخضروات، وغير كده النظافة الشخصية للشيف نفسه.
ودي هنبتدي بيها ان شاء الله، لان الشيف هو العامل الرئيسي في المنظومه دي. اولا الشيف لازم يهتم بنظافته الشخصيه ونظافه اليونيفورم بتاعه يوميا. اليونيفورم زي ما هو حماية للشيف فهو حماية للاكل. الشيف جاكيت معمول طبقتين على منطقه الصدر، تاخد من منطقه الصدر لحد البطن، دي بتحمي الشيف من الحراره اللي انت بتشتغل فيها، سواء شغال على بوتاجاز شغال على جريل، دي بتحميك انت من الحراره. الابرون اللي انا بلبسه او المرياله اللي انا بلبسها دي بتحمي الاكل من الميكروبات والجراثيم اللي موجوده في جسم الانسان. جسم الانسان زي اي حاجه في الدنيا، في جراثيم وفي ميكروبات، في منها النافع وفي منها الضار. وفي دراسات اكدت ان اكتر مناطق في جسم الانسان موجود فيها البكتيريا 9 مناطق. احنا قلنا ان البكتيريا موجوده في جسم الانسان كله، بس اكتر حاجه بتتواجد فيها بتبقى موجوده في 9 مناطق. احنا هنتكلم من ال9 مناطق دول على المناطق اللي تخص الشيف او تخص شغلنا. اول منطقه هتبقى منطقه الفم، تاني منطقه هتبقى المناطق اللي بيتواجد فيها الشعر عامه، زي فروه الراس، زي الدقن. والمنطقه الاخرانيه هي منطقه الضوافر. الشيف لازم شعره يبقى قصير ودقنه تبقى محلوقه، ولازم يبقى لابس شيف توك عشان الشعر ما يقعش في الاكل. وعلى فكره الشيف توك في اماكن وفي بعض المسابقات بيبقى الشيف الملتحي او المربي دقنه عامه بيلبسوه زي حاجه كده على دقنه عشان تمنع برضو ايه الشعر ان هو يقع. قصه ان الشعر يقع في الاكل دي مش الموضوع ان هو مش الجست يقرف ويقع وكده، لا. الشعر بيبقى موجود في بصيلات، البصيلات دي بتتغذى من الدم، فالجست يضمن منين ان صاحب الشعر اللي واقع في الاكل ده ما يكونش لا قدر الله عنده مرض من امراض الدم. عندنا برضو زي ما قلنا منطقة الضوافر لازم طبعا عشان خاطر الحاجات اللي بتتراكم تحت الضوافر ما يبقاش سبب من اسباب ملوثات الطعام، لازم الضوافر تتقص باستمرار. نيجي بقى لمنطقة الفم. منطقة الفم بيعيش فيها اكتر من 600 نوع بكتيريا. احنا بنستخدم الفم في عملية التذوق. ما ينفعش اخد معلقة او حاططها مثلا في الاكل واقوم ضايق واقوم منزل المعلقة تاني في الاكل، طبعا هينقل معاها بكتيريا والله اعلم ممكن ايه اللي يحصل. فانا بالتالي انا بشتغل بمعلقتين، معلقة بتبقى في الاكل ومعلقة تانية بقوم غارف فيها، يعني انا غرفت من الحلة اللي انا شغال فيها واقوم غارف في المعلقة التانية اللي في ايدي التانية واقوم حاططها في بقي، ودي اللي مسموح بيها انها تخش في بقي، ودي بعد ما تخش في بقي انا خلصت التيست اقوم منزلها في الحوض عشان تتغسل. ولو هعيد التيست تاني هجيب معلقة تانية او اغسل المعلقة اللي انا كنت بدوق بيها يعني. طبعا بالنسبة لنظافة المطبخ وتعقيمه احنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات ان لازم المطبخ لأمانك انت الشخصي، وطبعا لأمان الشغل بتاعنا وأمان الجست وأمان الأكل اللي احنا شغالين فيه، لازم يبقى دايما نظيف وباستمرار على مدار الساعة، لازم المطبخ يبقى نظيف. بالنسبة بقى لغسيل الخضروات وتعقيمه، اولا في فرق بين الغسيل والتعقيم. انا الغسيل انا بعمله بالماء الجاريه، يعني انا بغسل الحاجه بالماء الجاريه. اول ما بجيب الخضار بقوم جايبه واقوم شاطفه بميه عشان خاطر ينزل اذا كان عليه تراب او عليه اي حاجه. اما التعقيم ده بقى بيبقى بمواد مطهره زي السانيتايزر، وفي مواد كتيره قوي مسموح بيها بالتعامل معاها للاكل يعني. انا بجيب بعد زي ما قلنا انا بغسل الخضار من الميه وكده وبقوم منزله في المطهر دوت، برضه بيبقى بيتخفف بميه او حاجه زي كده، ليه نسب معينه بتخفف بيها. واقوم سايب فيه الخضار من 10 دقايق لربع ساعه، وبعد كده برجع اشطفه تاني بحيث ان ما يتراكمش اي مواد كيماويه على الخضار. ممكن مع مرور الوقت يحصل تغيرات في قوام مثلا الخضار نفسه، او يحصل مع مرور الوقت المواد الكيماويه المتراكمه دي ممكن تعمل اي مشكله مع اي جست معدته ضعيفه ولا حاجه. الحاجات اللي احنا قلناها دي تعتبر برضو من ملوثات الطعام، تمام، بجانب انها حسب وهيجين.
نتكلم عن ملوثات الطعام بقى. ملوثات الطعام بتبقى بكتيريا، بتبقى فيروسات، أجسام غريبة، فطر، عفن، والتلوث العرضي اللي احنا اتكلمنا عليه فوق وهنتكلم عليه تاني إن شاء الله بطريقة مختصرة. هناخد حاجة حاجة نتكلم عليها. هنتكلم عن البكتيريا. البكتيريا في منها أنواع كتيرة جدا، منها اللي بيعمل مشاكل مرضية خفيفة، ومنها اللي بتوصل لدرجة مميتة زي السالمونيلا، ودي هنتكلم عليها إن شاء الله بالتفصيل. قبل ما نتكلم في البكتيريا عايزين نفكر بعض تاني إن درجة الحرارة المثلى والبيئة المثالية للنمو والتكاثر البكتيري من 5 درجات مئوية إلى 65 درجة مئوية. أقل من 5 درجة مئوية قلنا البكتيريا بيقل نشاطها أو بتخمل. فوق ال 65 درجة مئوية بيبتدي معظم البكتيريا تموت. هنتكلم عن أنواع البكتيريا. أول نوع إن شاء الله هيبقى الحويصلات أو السبوريز. دي بكتيريا بتعمل لنفسها حويصلة أو بتعمل لنفسها كيس. الكيس ده مقاوم للحرارة، بتحمي نفسها من الحرارة. ممكن توصل بتعمل نفسها من الحرارة، يعني بتعيش فوق ال 65، بتعيش فوق ال 65. وأول ما بتنزل درجة الحرارة عن 65 بتبتدي البكتيريا دي تنمو تاني وتفرز سمومها. المشكلة في الحويصلات في فرز سمومها إنها بتكسر الأحماض الأمينية وبتسبب أمراض أو أعراض مرضية خفيفة زي الإسهال والقيء والغثيان والمغص. من الأنواع الحويصلات دي نوع اسمه العصيوات الثلاثية أو الباسيليوس سيريوس. دي بتتحمل زي ما قلنا درجة حرارة عالية فوق ال 65، ممكن توصل لدرجة 74 أو فوق ال 70، وبتسبب غثيان، قيء، إسهال، مغص، حاجات زي كده. في عندنا أنواع تانية من البكتيريا بتبقى لا هوائية. البكتيريا الهوائية بتنشط في الأجواء الخالية من الأكسجين. زي مثلا أنا جيت عملت نوع صوص دسم أو نوع شوربة دسمة، بعد ما بيبتدي يبرد بيعمل طبقة دهن عازلة على السطح. بين طبقة الدهن العازلة دي وبين سطح الشوربة أو الصوص نفسه بيبقى فيه فراغ، ممكن ما تشوفوش، يعني ممكن ما تلاحظوش كمان. الفراغ ده بيبقى بيئة صالحة لنمو البكتيريا اللاهوائية. عندنا نوع تاني من البكتيريا اسمه الإشريكية القولونية أو الإيكولاي. دي بتيجي بسبب إن أنا بسقي الزرع، أو بتيجي بسبب ري الزراعة بماء ملوث، وخصوصا للمحاصيل اللي بتبقى قريبة من الأرض. الإيكولاي برضو بتبقى موجودة في مفروم اللحم، في مفروم الهمبرجر اللي مستواش كويس. الإيكولاي بتسبب اضطرابات معوية، وممكن بتوصل في بعض الحالات لا قدر الله إنها تصيب بالفشل الكلوي. عندنا نوع تاني اسمه الليستيريا. الليستيريا بتبقى موجودة في اللحوم المصنعة الباردة زي اللانشون، والكلام ده خلينا بالنا منه عشان الكلام ده خطير شوية. زي ما قلنا إن الليستيريا بتبقى في اللحوم المصنعة الباردة زي اللانشون. الليستيريا خطورتها إنها بتنشط في درجة حرارة لا تتعدى 8 درجات، يعني دي أقل درجات حرارة ممكن تخليها تنشط. بتبقى خطورتها أو تهديدها على الأطفال، على كبار السن، على الحوامل، وممكن تسبب للحامل إجهاض. فاللي مناعته ضعيفة واللي جسمه ضعيف يخلي باله من الكلام دوت، عشان خاطر ان مش معنى ان انا حطيت الحاجات دي في التلاجة وان انا حافظها في درجة حرارة كويسة يبقى خلاص. زي ما بنقول انها بتنشط في درجة حرارة ما بتتعداش 8 درجة مئوية، يعني ممكن من 5 درجة مئوية تنشط، من فوق ال5 لحد زي ما قلنا احنا من 5 ل 65، فمن فوق ال5 لحد ال8 ممكن الليستيريا تنشط. عندنا نوع تاني اسمه العنقودية الذهبية او الاستافيلوكوكس. الاستافيلوكوكس دي بتتكاثر على المواد الدهنية والجروح، عشان كده بنأكد على الشيفات المجروحة إنها دايما لازم تلبس في إيديها هاند جلوفز. والمفروض إن أي شيف
هيتعامل مع اكل مش هيخش نار او مش هنتعامل معاه حراري، لازم يلبس في ايده جلافز. زي ان انا شغال مثلا في اصناف بارده، شغال في الجارد مانجين شغال في سندوتشات، شغال في حلواني، او حتى بوكب طبق سخن، ان انا مثلا في طبق سخن انا خلاص خلصت شغله وبعمل له البيك اب بتاعه، او بعمل بجهز الطبق عشان خاطر يطلع للزبون او يطلع للجست، انا المفروض يكون لابس في ايدي جلافز، ان المفروض ان انا ما المسش الاكل بايدي. اخر نوع هنتكلم عليه في موضوع البكتيريا ده اللي هو السالمونيلا. والسالمونيلا دي من اخطر انواع البكتيريا، لانها السبب الرئيسي في التسمم الغذائي، وممكن يوصل لمرحلة موت لا قدر الله. السالمونيلا بتبقى متواجدة عامة في الدواجن ومنتجاتها زي البيض، وبتبقى متواجدة في الدواجن بجوار العظم. عشان كده قلنا قبل كده لما نيجي نفك الفراخ ما نفتحش عليها الميه ونسيبها، لانها مش هتفك. الكتل التلج اللي بتبقى جنب العظم دي مش هتستوي، يا دوب هتسيح وهتبتدي تسخن، يعني هتسخن المنطقه بس، هتدي درجه الحراره المثلى اللي احنا قلنا عليها من 5 ل 65 درجه مئويه، ودي البيئه الجميله زي ما قلنا ان هي برطعه السالمونيلا. البيض لما نيجي في استخدام شائع قوي الناس بتعمله، ان انا اول ما بجيب البيض وقبل ما اخزنه اغسله. الكلام ده غلط. البيض قشرته مساميه، لما بغسل البيض انا بفتح مسام البيض ده، فبالتالي معرضه ان هيخش فيها كل حاجه. فعشان كده انا لما اجي اغسل البيض اغسله قبل الشغل مباشره وما اغسلوش قبل التخزين. استخدام البيض الني برضو في المايونيز ده عرضه للتلوث بالسالمونيلا، عشان كده من الافضل برضو استخدام البيض المبستر لو مش هشتغل بمايونيز جاهز، لان المايونيز الجاهز بيتعمل له معاملات كيماويه بيحافظ على الكلام ده. السالمونيلا فيها مشكله خطيره جدا انها بتنتشر في اي حاجه وفي اي حته، هي اجتماعيه بصراحه. وعلى فكره ده الفرق بينها وبين البكتيريا وبين الفيروس، ان البكتيريا بيتنقل على اي حاجه وبيعيش على اي حاجه، لكن الفيروس محتاج خليه حيه يعيش عليها. نرجع تاني للسالمونيلا او للبكتيريا عامه، وخصوصا السالمونيلا انها بتنتشر في اي مكان. هندي مثال عشان برضو نفهم. هنرجع للفرخه اللي مرمطينها معانا دي، اللي احنا كل شويه نفك فيها دي. احنا بنفكها في التلاجة زي ما قلنا، نزلت شويه ميه في التلاجة، وقع ميه في التلاجة من فك التجميد ده. انا قمت جايب فوطه وبمسح التلاجة عشان ما تعمليش ريحه، ما تعمليش عفن، الكلام ده كله. جيت مسكت الفوطه دي، الفوطه انا ماسكها بايدي، مسحت بيها ايدي، يعني ايدي اتلوثت بالبكتيريا. مسحت بيها كونتر، ايدي اتلوثت بالبكتيريا. مسحت بيها اي اداه او اي معده عندي، الكلام ده كله اتلوث بالبكتيريا. فنخلي بالنا من النقطه دي كويس. وده برضو شكل من اشكال التلوث العرضي، ان انا لوثت حاجه من حاجه. تمام. وبرضو عندنا من ملوثات الطعام الاجسام الغريبه. يعني ايه اجسام غريبه؟ يعني عندي ازاز، خشب، شعر، حشرات طايره. طب الازاز والخشب هيجيلي منين؟ فلنفترض مثلا ان احنا شغالين اتكسر حاجه ازاز، معده يعني طبق ازاز او طبق او كاس او كوبايه، طبق صيني، الكلام ده كله ممكن ينزل، وارد ان هو ينزل في الاكل من غير ما اخد بالي. مشكله الحاجات الصلبه دي سواء ازاز او خشب او مسامير او اي حاجه زي كده، ان انت لو جت تحت ضرس الجست هتكسره له، وده اخف ضرر. كويس ان احنا عرفنا ان فيها حاجه زي كده. المشكله بقى ان هي لو نزلت في القناه الهضميه من اول الزور لحد المعده دي، وهي نازله هتشرخ وهتجرح اي حاجه تقابلها في قدامه، فهتعمل مشاكل كبيره قوي للجست او للزبون. عندنا الشعر والحشرات وارد ان هم يكونوا حاملين امراض، فبالتالي نخلي بالنا من الكلام ده كويس. عندنا من ملوثات الطعام برضو الفطر او المشروم. بعض انواع الفطر بيكون مسمم وممكن يؤدي للوفاه.
يعني ممكن يعمل مشاكل مرضية خفيفة زي ما قلنا في البكتيريا، وممكن يؤدي إلى الوفاة. اختصار النقطة دي عشان ما نتكلمش فيها كتير، أنت مش هتروح تقطف المشروم بنفسك يعني، فأنت بتعتمد على مورد موثوق منه بيجيب لك الحاجات دي لو هتشتغل بيها فريش، أو بتعتمد على الكانز أو الحاجات المعلبة اللي أنت بتشتغل بيها. عندي بعد كده من ملوثات الطعام العفن، وده أقل خطورة. احنا بنستخدم العفن طبعا في الأجبان وخصوصا في البلو تشيز. خطورة العفن إن أنا أتناوله باستمرار وعلى فترات كبيرة، هي دي اللي تسبب لي مشاكل. لكن لو كلته على فترات متقطعة ما فيهاش أي حاجة، وإن شاء الله مش هيحصل أي حاجة. طبعا آخر حاجة من ملوثات الطعام التلوث العرضي. التلوث العرضي احنا اتكلمنا عليه في كذا نقطة فوق، وعايز أقول إن احنا مهما اتكلمنا عن الطعام الآمن أو عن ملوثات الطعام أو حتى عن الموضوع بتاع الفيديو اللي فات في الأمان في العمل، هنتكلم عليهم كتير هنعمل فيهم فيديوهات كتير، لأن الموضوع كبير ومحتاج شرح كتير. احنا حاولنا نتكلم فيه بطريقة مختصرة، وعشان خاطر ما تزهقوش مننا. فكده احنا ان شاء الله الموضوع بتاعنا النهارده خلص. يا رب اكون افدتكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في مواضيع تانية كتير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.